الله على الاجواء الرهيبه. بيت مصطفى كمال اتاتورك. حبايبي شوف هاي الصينيه العملاقه. ويلي يابا. وهذا تونه ودخانه معره مسويه، شوفوا تقول حريق. تستوي على نار هاديه. حلو. عاشت ايدك حجي. يمتى ترجعون للعراق ان شاء الله؟ وهذا ايش كاتب حسين؟ ليش اكل؟ شنو هسه؟ مو عيب عليك؟ مو عيب؟ طبعا حبايبي بعد السمك لازم شاي عراقي اصيل. ويلي يابا. تفضل حجي. ويلي على الشاي ورا السمك، تضرب السمك والتمن الاحمر وراه شاي. شاي عراقي اصيل تفضلوا. ايش نستخدم وياه؟ فيردي سويت ستيفيا محلى، حالاتها من تشرب شاي وانت باحضان الطبيعه. ويلي يابا. وستيفيا محلى وياه. اي شنو هذا الزلال ستيفيا محلى؟ اشرح لنا. هذا ستيفيا محلى فيردي سويت، خالي من المواد الحافظه. ايه وما بي اي سعرات. وتدري شنو الحلو بيه؟ شنو هو؟ هاي بتشطل دنخوط. ايه ما يترك مراره بالشاي. ما يغير طعم الشاي وما يترك مراره. وهسه راح نجربه، خلينا نشوف. ويلي يابا. ورا السمك تضرب شاي وستيفيا بهالاجواء. ويلي يابا. ويلي بالعافيه حجي. كارثيه كارثيه. بالعافيه حجي. الله يعافيك حجي. الله يخليك. اللي حاب يطلب هذا المنتج موجود عندهم صفحه على الفيسبوك وعلى الانستغرام، وهاي ارقام التواصل اذا تريدون منا توصيل بغداد وكافه المحافظات. السلام عليكم، شوكم حبايبي؟ ان شاء الله تكونون بخير. وياكم سالار بيركان من قناه تحديات بيركان. حبايبي طبعا اليوم عندنا سفرة شواء، رح نروح على البحر نشوي السمك. قبل لا نروح نشوي سمك نروح نشوف حسين وينه، اكيد دا ينتظرني ورح يدردم علي ونروح نشتري السمك. شلون من الديابه؟ شلون الامور؟ يلا نروح نجيب سمك؟ اقول لك خو ما تاخرت عليك. لا ما تاخر. يلا خلينا فلنذهب نشوي السمك. حبايبي هذا طبعا جاي ناخذ سمك. اريد يعني يطلع تشوفون هذا طبعا سمك نهري. هذا شنو؟ هذا سلمون. وهذا تونه. هاي اللي يشوفوها بالمعلبات هاي شكلها سمكايه مال تونه. هذا سالار دا يجيب سمك. طبعا انواع واشكال اكو من السمك. شوفوا هذا الناعم. هاي شلون الزوري، بس اعتقد شويه اخشن هذا واطول. شوفوا هذا هني. يلا حبايبي. يلا سالار جبت لنا غراض. طلع لنا اهم شيء شنو جبت له هذا؟ شنو هاي؟ اوقف حسين اوقف. ارجيله؟ طلع الارجيله يا معود احنا جايين للارجيله لو للزمج؟ هسه اشوفك السمك. يلا حسين يلا طلع لنا الغراض. هاي الارجيله. يلا هاي ديسبوزالات. صفي لك سالار احسك نعسان نايم. فحم ويلي يابا اكيلي وين فحم؟ وهذا هذا شنو؟ هذا الجل على مود يساعد على الاشتعال. ايه بعد شو عندنا؟ طلع مهفه. حلو. مهفه. ويلي يابا مهفتين. عندنا عركه. هاي شنو؟ هاي هنا مواعين وبهارات وملح. ايه وهاي الكماشه. كماش عاشت ايدك حجي. هسه نجي لمن الاهم شيء اللي هو السميتشات. هاي السميتشات الاصيله. نوخر ذني. افتحها. كم كيلو هاي سالار جبت؟ هذا 3 كيلوات. هذا النوع. طلع لنا اياه خلينا نشوفوا الديابه. هذا النوع 3 كيلوات. شو اسمه هذا السمك؟ هذا تشوبرا. هذا سمك هذا بحري. ايه سمك بحري مال البحر الاسود. مال البحر الاسود يعني. هذا 3 كيلوات. ايه. وهذا الاصيل. هذا كم سمكه؟ 6؟ هذا 6 سمكات. حلو. شوفه. ايه. حلو. عاشت ايدك حجي. هذا تقريبا نص كيلو، مو قريب النص كيلو الوحده. الوحده تقريبا نص كيلو. قريب النص كيلو. ايه. وهاي شنو هاي؟ هاي هنا سلمون. هذا السلمون الاصيل. هذا طبعا مقطع يعني. ايه يا تشوفه قطع. هاي جاهزات للشوي ومنظفه. هسه بس شنو؟ نملحن. ايه. يلا هسه نسوي الفحم. يلا حجي.
لحظة. كبيرة حجي. ايه حجي بس هذا صقام وقته شوي. وهذا الفحم تم النسخ للحافظة. هذا كيلو فحم درنا. هذا الفحم الاصيل. اذا تريد حطب او شيء اكو هناك حطب اجيب لك؟ لا ما يحتاج. ترى هو السمك ما يحتاج نار قوية. ايه بس انت على مود تهدر الشاي العراقي الاصيل. ويلي يلا سلا هذا جل. جل شو تسوي؟ ترشه. شوية ظلمة. ايه تقول مسدس ابو الصكم. هذا كافي حجي كافي. يلا بايش يشعلون النار. بكره حسين حتى اسطنبول يشوف النار اللي مشعلها. والنار اللي شعلتها شافتها اسطنبول كلياتها. روح جيب هذا الحطب اللي بالقاع ذب فوقه. هاي كم حطبايه صار الحطاب. ديره فوقه حتى شنو يصير مشكل يا لود. ايه عاشت ايدك. ايه ذب. طبعا الجو رهيب. ايه. مشمس ودرجة الحرارة 17. اويلي يابا. هاي الاجواء هنا. طبعا حبايبي اللي يريد يجي لهذا المكان، هذا وين صاير مكان سال اشرح لهم. هذا موجود قريب الايدو. ايه توصل للايدو. ايه. تاخذ على ايدك اليمنى تكمل كله على طول. على طول تطلع هذا المكان. لا شوي لي قدام اكو هذا بيت مصطفى كمال اتاتورك. طبعا راح نصور لكم اياه. يلا حسين. يلا حجي دير لنا شويه بعد حطب. تدلل. هذا حطب اقول لك بس هذا لازم يتكسر. حط هيك زاويه واضربها برجلك. ايه كفو. طقت من المارينز. خجلتوني. عاشت ايدك حجي. بتقول عجل راح تشوي هنا مو كم سمكيه. هسه فقره التتبيله والتمليحه مال السمكه. طبعا السمكه مفتوحه. ايه شو نسوي لها؟ ندير لها ملح. عاشت ايدك حجي. ملح، فلفل احمر، ويلي يابا. فلفل اسود. هسه بيدك وعلى وجهي. مال غطا تغمط. وزعها زين. ايه حجي. نجيب لها ملح بعد. كاف لا تخلي ملح. هي سمكايه سالات. ايش بيك ملح؟ وبحريه فوقاتها. متروسه ملح. ايه بهذا الشكل تصير. يلا عاشت ايدك. ها راح نسقف لكم هنا. ويلي يابا. هذا يشبه التسقيف، هو مو تسقيف. شوي هذا شوي. حسين. ايه. هسه يلا سالار هسه نكمل السلمون. السلمون بس ملح. ما تدير له شيء؟ لا حسين هذا سلمون هذا. هيك شوية خليله. هذا هو متروس دهن. فول دهن السلمون. طبعا هو من اجود انواع السمك السلمون. اي ومن اطيبهم تقريبا. ايه كلش طيب. بس السمك النهري العراقي الاصيل. حسين بس هذا مو قاصر. اي هذا مطيب كلش يعني. كلش طيب. يعني اللي ما ضاق السلمون يذوقه. بس شيء رهيب ويشويه يعني. واهم شيء لا التقلاه تدري ما طيب؟ الشوي اطيب طبعا. اي التقلاه مالته كلش سهل هم يصير. تجيب طاوه كل شيء ما تخلي بيها وتخليها على النار وتخلي هاي السلمونايه 10 دقائق وتقلبها على وجه اللحم. هاي طبعا سمكه وحده بعد كم قطعه ايه. صارت؟ هاي سمكه ام الكيلو و300. ما خلصت سالار؟ اي حسين خلصنا. تشوفون هاي الكميه؟ هاي كميه عملاقه. تفضلوا حبايبي. هسه فقره الشوي. يلا سالار ابلش. شو تسوي؟ تخليها بس ايش تصفطها. تجيب اللوف. ولا هو هذا الصدف ماله مو قوي مو من الثخين. بعد شوف لهم اياه. اي باع خفيف. الصدف ماله مو يعني ثخين. هذا سمك بحري. شو اسمه سالار السمك هذا؟ هذا اسمه تشوبرا. شوبرا. سمك بحر الاسود. ايه يلا حط لنا الثالثه. تستوي على نار هاديه.
هاي البصيلات جوا، بصل مشوي. مستمرين بعمليات الشواء. شوفوا حبايبي هاي السمكة، هاي من جوا. خل اشوفكم شوف شلون تذب دهن. دهين هاي السمكة طبعا، ما ادري يبين عندكم بالكاميرا. شوفوا شوف تذب دهن ودخانة معرة مسوية. شوفوا تقول حريق. حبايبي شوف هاي الصينية العملاقة. طبعا هذا السمك شو اسمه حسين؟ هذا شوبرا وهذا سلمون. وهذا سلمون، هذا السلمون وهذا تشوبرا. وهذا طبعا تمان احمر وبصل شوي. وبصل. اويلي يابا، شوف الاجواء، فضلوا على الاجواء الرهيبه. يلا ساره خلينا نجعص. يلا يا حبايبي. شوفوا هاي السمكايه. اويلي يابا، شوفوا البخار اذا يطلع ويا التمان الاحمر فتشي رهيب. تمان احمر وبالطبيعه اجواء كارثيه. كارثيه حجي. يجعص هاي التمان احمر وسمك. يلا تفضلوا بسم الله. تمان احمر تدري ويا من طيب؟ حجي ويا السلمون. بس السمكه رهيبه، مشويه بطريقه رهيبه. تفضلوا يا ذيابه. اذا حابين السفرات كتبونا جوا بالتعليقات. طبعا السمك غير صار دخنة الفحم بيه مو طبيعية. اطيب شيء السمك الشوي والمسقف همينه كلش قوي ويا بصل شوي. تفضلوا. فشي كارثه. يلا حسين استمتع بالوجبة. اجعص حجي اجعص. وين معشاق السمك؟ شايف ايش قد بيه فوائد؟ ايش قد؟ كومة. ورا هاي الاكل لازم شنو حسين؟ شاي عراقي اصيل. اويلي يابا. تعدل الجمجمه. بس الشاي العراقي الاصيل على الحطب. دا يتجهز حاليا. مهترية. والجو رهيب بالاجواء، شمس طالعه والجو ايش بيه بروده وحروره بنفس الوقت. عبالك ربيع ولا عبالك شهر واحد. كل حجي ياكل. بس هاي التشوبرا رهيبه حجي طعمها. تحس السمكه نظيفه. بابا هش هش. شوف تفلشت بابا، بس قد شلتها تفلشت. وطبعا العظم مالته قليل، هذا اللي يميزها. مكانكم خالي. هاي تجيب السمكه بالليمون تصير رهيبه تصير حجي. والتمن الاحمر هم كلش طيبه. زين هذا السمك مال شنو؟ مال البحر الاسود. ايه سمك بحر الاسود كلش طيب. وش التمن ولا التمن الاحمر؟ زين دا اذا خلص شوبرا طيبه. يقولون عليه يشبه الزبيدي هذا، ولا ما ضايق الزبيدي، بس ما ضايق الشوي. شو تقول يشبه الزبيدي؟ ما ادري بالضبط، بس طعمه كلش طيب. ايه اكو ناس تتحسس من السمك وما تحب السمك، بس هذا طعمه رهيب خصوصا ويا الشوي. ملوحته شلون حسين والتتبيله؟ عاشت ايده بالعافيه. ما في. هذا العمود الفقري الاصيل، هذا العمود الفقري خلاص النسخ الحافظه. اويلي يابا اويلي شي رهيب كارثي. هذا السمك مال تشوبرا. سمك شنو مال تشوبرا؟ سمك تشوبرا عبالك جبن بيدين. وحتى شو اسمه الصدف ماله يعني وبالشوي ينأكل، ماكو داعي تقشره لان خفيف يكون. ايه بس مجرد تفتحه من الظهر. جربت السلمون ويا التمن الاحمر؟ لا بعدني حجي. تجرب السلمون ويا التمن الاحمر واعطيني رايك. مداهمات دا اسوي على تشوبرا. شوفوا حبايبي تشوبرا، شوفوها. هاي تشوبرا خلصناها فلسناها. هسه بقى شنو؟ بقى كل لحم صافي. ويلي يابا احس هذا السلمون مدخن بالفحمايات. تفضلوا حبايبي من ايدي سلمون وتمن احمر. ذيابه ثمن نسخه حافظه. نجيكم بالشاي العراقي الاصيل. وين الشاي مالتي؟ ياك حسين. وين الشاي مالتي؟ وين ستيفيا محلى مالتي؟ وينه؟ ياتي. شو اثنين خاليته؟
تتزوج اثنين. ويلي يابا. وين الذيابه؟ وين الامور؟ وين الامور؟ شلون الامور حبايبي؟ احلى شيء من تشرب شاي عراقي اصيل وانت بحضان الطبيعه. ويلي شنو هذا الحكي الثقيل؟ هاي ما دا باين بالكاميرا. حبايبي جماعة اليوتيوب فاتحين بث على انستغرام. هاينا ستيفيا محلى شاي عراقي اصيل، طبعا ويا ستيفيا محلى اكيد. ايه حبايبي زي منو صديق الطفوله؟ حبايبي زينت. واخيرا هذا ستايل 2022. يمتى ترجعون للعراق ان شاء الله حبايبي عن قريب، نسوي لكم فلوقات بالعراق، نرجع الاساطير ترجع. سالار بعدك تريد تجي الفيغاس؟ شنو الفيغاس؟ فيغاس؟ جاي تروح الفيغاس وانا ما ادري. لا ما اروح الفيغاس. شنو هذا فيغاس؟ تمن مرق تركه. حسين لازم ترجع تفوز بالتحديات مال بيركام لان صار هالفتره مسيطر. بيركام بول؟ حبيبي لا تضربني عين رحمه الوالدين. هسه لوكو خشب كان دقيت على الخشب. فيغاس لوس انجلوس امريكا. ويلي يابا شنو هذا الحكي الكبير؟ ما هذا الكلام الكبير. متابعيك من تكساس ويلي يابا. حيا الله اهل التكساس. ابكي عليكم طين. السلام عليكم من كردستان. كردستاني. هاي شاي عراقي اصيل. ويلي مع الحرارة اللي تطلع. يلا جدد لك حجي. هاك حبيبي ستيفيا محلى. انت ما تريد؟ لا هسه وراك بعدين سوي لي اياه. هذا ايش كاتب؟ حسين ليش تصير لوقي من تاكل؟ شنو يصير؟ مو عيب عليك؟ مو عيب؟ رحم الله والديك. لك هلا بالذيابه نورت. حسين اقوى من سألك شنو؟ ويلي يابا. لا هاي اهانه بحق وبجمهور بحق جمهوري. اهانت هاي. لا حشاك ابو علي حبيبي الورد على راسي. انت من وين حضرتك؟ انت اللي طالب حبيبي مو اني. حسين نايم قاعد داعش. الله يذكره بالخير ابو صاحبي هذا. كان ابنه يقول ما ادري يقول لابنه كان؟ اي كان يقول لابنه قاعد نايم. ايه كان يقول له داعش. هو الاب يقول له داعش. وين داعش؟ وين القاعد؟ وين النايم؟ زين وين الربط؟ وين الربط؟ ملك اليوتيوب تحديات بيركان. هلا بالذيابه. سؤال، من ايش وقت صار لكم باليوتيوب؟ من 2017. من كان البعير اسعاف. حسين ايش قد عمرك؟ عمري ايش قد سالراني؟ 29 28. والله بكيفك انت شي يعجبك. انتوا اختاروا شي يعجبكم اختاروا. جماعة الانستا واليوتيوب والهذا. اليوتيوب انت تبعك كافي؟ يلا هاي سده. هسه السالر وين وصلنا؟ حبايبي طبعا هسه وصلنا البيت مؤسس الدولة التركية، بيت مصطفى كمال اتاتورك. ويلي يا شوف البيت، بيت متواضع وبسيط بس على البحر. عاش بيه 1930 سنة 1930. شوف شو مكان خلاب. بس للاسف مسدود ما قدرنا ندخل نصور لكم الداخل ماله. بعد مثل بوابة مسوين حتى الناس تدخل، وهاي اللي يحب يقراهن. هذا اعتقد البيت اعتقد. هو هذا البيت 1930. هاي بعد التاريخ هنا مكتوب. بيت متواضع وبسيط جدا. يلا يا حبايبي اتمنى عجبكم هذا الفلوق. لا تنسون اللايك والاشتراك ونشر المقطع وكتبوا لنا مقترحاتكم جواب بالتعليقات. وبيس اوت في امان الله.